السلام عليكم. يريدون يستخدمون هذا الصوت، طب عليه وماكو استخدام. شوف الحل، تطلع منه، تروح على حسابك، طب على 3 نقاط اللي فوق، إدارة الخصوصية، إدارة الحساب، تنزل تسوي تبديل حساب لحساب شخصي، تبديل إلى حال. تمام. هسه تطلع تدخل على الصوت، تقدر تستخدم الصوت. ومبروك عليك الشهر. باي باي.